कोयटा से आने वाले हमारे मेहमान फजीलतुल शेख ज़ीनतुल क़ुर्रा क़ारी मोहम्मद ताहिर हफ़िज़कल्लाह व रआक, शेख तशरीफ़ लाएँ और अपने पुरतरन्नुम आवाज़ में हमें कलाम पाक की तिलावत सुनाएँ। शेख मोहम्मद ताहिर हफ़िज़हुल्लाह व रआह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم. ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاك الله خيرا.